لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه خير الصلاة خير الصلاة خير الفلاح خير الفلاح أكبر الصلاة أكبر الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأصل التوبة اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يعود السلام وإياك يا رب العالمين
بالسلام وادخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماء يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض حفظهما هو العلي العظيم صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله على محمد وأصحاب محمد وأهل بيت محمد وأزواج محمد وذرياته وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لك الحمد يا الله ولك الشكر يا الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على النبي الأمي صلى الله تعالى عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أحيينا على الإسلام يا الله وامتنا على الإيمان فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.